السلام عليكم خوتي، مرة أخرى اليوم جولة في عنابة spécial خويا أنيس، خويا إبراهيم، أيمن، محمد، خويا توفيق من العاصمة. وادي ليك إبراهيم في من عنابة، نظن راك تعرفها البلاصة، وخليك ترجع لي من بعد commentaire عليها. اليوم رانا جمعة. كل جمعة عندنا هكا les parachutistes هذوما يهبطوا من الفوق حتى لتحت، مش راح نسمي البلاصة. دوك نزيد نعطيكم فيديوهات اخرين بربي ان شاء الله من بلايص اخرى، من بون. دوك نعطيكم من هابطين، هم هابطين équipe اخرى. هذا درك وين ديكولاو. مع الشمس ما نعرفش. يا توت هم وين يهبطوا. La plage هذيك وين نعطيكم les parachutistes يهودوا قبيلة، مازال كنت نشوفوا واحد فوقها. من تما هبطنا ودركا رانا في الطلعة. خويا ابراهيم. الطريق هذه في التسعينات ممنوعة خلاص، بعد ما يعدي من هاك تعلم علاه. بصح كنت نعداها انا. طريق فزدها الماء. عنابة من فوق.